السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض طريقة طبخ السبانخ المجمدة على الطريقة المصرية. إن شاء الله الطريقة تعجبكم جدا. أول حاجة عندي هنا دي سبانخ أنا مفرزاها عندي هنا في الفريزر في البيت. هطلعها وقت الاستخدام، يعني مش هسيبها تفك، لا هستخدمها وهي مجمدة. هنا حلة عندي على النار حطيت فيها حوالي نص كوباية من الصلصة، ودي صلصة خضار أنا كنت عاملاها جنب السبانخ. صلصة عاملاها عادية خالص ببصلة وتومة ومسبكاها كويس جدا. خدت منها حوالي نص كوباية من الصلصة وضفت عليها حوالي كوباية من الشوربة وسبتها تغلي كويس جدا. أول ما بدأت تغلي زي ما احنا شايفين هبدأ أنزل عليها السبانخ بتاعتي وهي مجمدة. هنا أنا ضفت السبانخ بتاعتي وهي مجمدة زي ما احنا شايفين، وهغطي عليها ووطي عليها لتحت واسيبها تفك معايا في الشوربة. أثناء ما السبانخ عندي وهي بتفك من التجميد ضفت عليها معلقتين كبار من الشبت المفروم ومعلقتين من الكزبرة الخضراء المفرومة، لأن ده بيدي السبانخ طعم جميل جدا، وهسيبه يغلي كله مع بعضه. هنا أول السبانخ بتاعتي بدأت تغلي ضفت عليها حوالي 3 معالق كبار من الرز المصري مغسول كويس ومتصفي، ضفتهم على السبانخ وهقلبهم كويس جدا، وهوطي على السبانخ وهغطيها، وكل شوية لازم أمد إيدي على أساس إن الرز بتاعي ما يلزقش في الحلة من تحت. لازم كل شوية أمد إيدي فيه وأقلبه كويس لغاية ما ينضج معايا. وكده السبانخ بتاعتي استوت، وبعرفها من ان انا بطلع ان كانت حبة الرز استوت يبقى كده السبانخ بتاعتي استوت. بطفي عليها عندي. بعد ما حشت السبانخ، بعد ما شلت السبانخ بتاعتي من على النار واستوت، هبدأ اجيب عندي طاسة واحط فيها، هبدأ اجيب عندي طاسة واضيف فيها معلقة من السمنة ومعلقة من الثوم المفروم، واحط عليها ربع معلقة من الكزبرة الناشفة المطحونة، وهقلبهم كويس جدا لغاية يدوب ما الثوم يطلع ريحته معايا ويتغير لونه. كده هطفي على الثوم معايا وهضيف الكلام ده كله عندي على السبانخ. ده شكل السبانخ بتاعتي بعد ما ضفت عليها طشة الثوم، نفس طريقة طشة الطشة بتاعتي، وقلبتها كويس. ودلوقتي هبدأ أغرفها معاكم. ده شكل طبق السبانخ بتاعي بعد ما غرفته، ريحته جميلة جدا وطعمه أحلى. وعلى فكرة يا جماعة الطريقة دي تنفع برضو في السبانخ الطازة، مش لازم السبانخ تكون مجمدة. واعمليها بالطشة وإن شاء الله طعمها يعجبك جدا. وكنت عاملة جنبيه رز أبيض وكمان سلطة. إن شاء الله الطريقة تعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.